يلا، السلام عليكم. اليوم تاريخ 25 15/3/2025، مدينة الناصرية. أخوكم المهندس كاظم غريب. طبعا هاي النوعية يسموها شويتي أسود، وبعضهم بالسماوة وباقي المحافظات يسموه بلقة. نوعية زينة، يعني عليها طلب بالسوق وتمرها راقي. راح نزرعها وراح نستخدم مجذر حسب ما يعني نصحنا أحد القدماء في هذا الموضوع، وهو عنده وجهة نظر. يعني هذا نوع من نبات الصبار، يقول الصباريات بصورة عامة أنه هي بيها مادة مجذرة كلش قوية، بحيث إذا تقطع أي جزء أنه راح تنمو من جديد وتصير بها جذور. نستخدمها ونشوف ونتابع ونتواصل وياكم إن شاء الله بهاي الطريقة. حسب ما بلغنا فد مادة لزجة تطلع من عندها، يعني تجدد الخلايا، تجدد البشرة، مثل ما نشوف الصينيين يسوونها. ما أعرف أجدادنا مسويها لو هسه من شافوا اليوتيوب والله يتابعون بالتيك توك. نجرب ونشوف الطريقة.